الدراري سعد المجرد الحق ياك ترى قصحوا معاه صاحبي، حق راه 6 سنين ترى بزاف صاحبي، ترى ما يخرج ولا يلقى راسو في الترامواي ولكن. مرحبا، بغيت نقول لك واحد اللعيبة واسمح لي، ياك طلب السلامة صاحبي. مطلع على سعد المجرد، راه كيف ما كان راه ولد بلادنا، راه مغربي يا صاحبي. خاصنا نتضامنوا مع سعد المجرد كيما المغرب كامل تضامن معاك. نهار يتفرشختي كلشي كيدعيو معاك، بس صح. ناري ناري ناري. لا في عين ما والو، اللي نديرو هو كاع خايب. سعد هذا خايب ياك، والام ديالو والاب ديالو. عليكم ورحمة الله. نقل الفنانة نزهة الركراكي للمستشفى اليوم في حالة حرجة بعد سماع خبر اعتقال سعد المجرد. انت اليوم. ما خليتي البراني ما يقول، شتيك لي برا ماشي مغاربه، ما خليتي ما يقول. في من شاد زعما كتضحك وكتشفى على ولد بلادك، خيبه تال التعاويده يا صاحبي. يلا ديزا عواشر، تحياتي ليكم.